استعداد الحركة للبدء الفوري في مفاوضات الرزمة الشاملة، بحيث يتم إطلاق سراح جميع الأسرى لدى المقاومة وعدد متفق عليه من الأسرى الفلسطينيين في سجون الاحتلال، مقابل الوقف التام للحرب على شعبنا والانسحاب الكامل من القطاع مع بدء الإعمار وإنهاء الحصار. إن المقاومة وسلاحها مرتبط بوجود الاحتلال، وهي حق طبيعي لشعبنا، وكل التي يستعملها نتنياهو وحكومته هي غطاء لأجندته السياسية القائمة على استمرار الحرب والإبادة والتجويع، حتى لو كان الثمن التضحية بأسراه جميعا. ولن نكون جزءا من تمرير هذه السياسة. نرحب بموقف السيد آدم بولر المبعوث الخاص للرئيس الأمريكي ترامب بإنهاء ملف الأسرى والحرب معا، والذي يتقاطع مع موقف الحركة بالاستعداد للتوصل لاتفاقية شاملة حول تبادل الأسرى رزمة واحدة مقابل وقف الحرب وانسحاب الاحتلال من قطاع غزة وإعادة الإعمار.